إحدى ليالي الصيف القاسية، وبينما كانت الرياح الساخنة تعصف بغابات كاليفورنيا، اندلعت شرارة صغيرة تحولت إلى كارثة كبرى. النيران اشتعلت بسرعة جنونية، وكأنها في سباق لتلتهم كل ما يعترض طريقها. ولكن ما كان غريبا هذه المرة هو وجهة النيران. بين أحياء لوس أنجلوس الفاخرة بدأت النيران تتجه نحو أحد أبرز المعالم، منزل الرئيس الحالي للولايات المتحدة دونالد ترامب. القصر الشهير المعروف بفخامته وحجمه الضخم بدا وكأنه هدف واضح لهذه النيران، مما أثار الكثير من التساؤلات والجدل. في تلك اللحظات عدسات الإعلام التقطت مشاهدا مرعبة. ألسنة اللهب تقترب بسرعة كبيرة تحاصر القصر من كل جانب. المشهد بدا وكأن الطبيعة نفسها غاضبة، وكأن النيران تحمل رسالة موجهة. الناس على منصات التواصل الاجتماعي بدأوا في الربط بين ما يحدث وسياسات ترامب خلال فترته الرئاسية. البعض وصف هذه الحرائق بأنها مجرد كارثة طبيعية، لكن آخرين قالوا إنها قد تكون انتقاما للطبيعة، وأشاروا إلى قرارات ترامب المثيرة للجدل تجاه غزة ولبنان، والتي أثرت بشكل كبير على الأطفال الأبرياء هناك. في الوقت الذي اتهمت فيه النيران القصر بالكامل، تزايدت التكهنات. البعض قال إن الطبيعة تنتقم من الظلم الذي تعرض له الأطفال في غزة ولبنان، فيما رأى آخرون أنها مصادفة مأساوية. مشهد احتراق القصر ترك الجميع في حالة من الذهول. جدران القصر الضخمة بدأت تنهار، الأسقف سقطت، وكل شيء تحول إلى رماد. وسط ذلك ظلت التساؤلات تتصاعد: هل يمكن أن تكون الطبيعة هي التي تعبر عن الغضب الذي يحمله الملايين؟ وسائل الإعلام العالمية لم تتوقف عن تغطية الحدث. محللون وصفوه بأنه كارثة بيئية خطيرة، بينما رأى آخرون فيه رسالة رمزية. الطبيعة في نظر البعض لا يمكنها أن تبقى صامتة إلى الأبد. اليوم وبعد أن تحول قصر ترامب إلى رماد، لا تزال القصة مثار جدل واسع. هل كانت هذه الحرائق مجرد حادثة عابرة؟ أم أنها تحمل رسالة أعمق؟ أنت ما رأيك؟ هل ترى أن ما حدث هو مجرد مصادفة؟ أم أن الطبيعة قد تنتقم أحيانا نيابة عن من لا يستطيعون الرد؟ شاركنا رأيك في التعليقات، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتصلك قصص مثيرة مثل هذه.